سلام الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحيحه. جينا باش نديروا اليوم واحد بسكوي صحي اللي غنحتاجو فيه 4 البيضات، 4 البيضات عاديين. غنحتاجو كاس تاع السكر، كاس تاع الزيت. انا كنستعمل زيت الزيتون في البسكويات الصحيين، في اي حاجة صحية كندير فيها زيت الزيتون، ما كندير لا زبدة لا زيت. كاس تاع جلجلان، كاس تاع جلجلان عامر، وكاس تاع اللوز مهرمش حتى هو عامر. وكنخلط مزيان قبيصه ديال الملحة، وهذا واحد نص كاس تاع الزبيب عنب، وهذه الاخوات القرعة معسله، هذه القرعة معسله كتعطي واحد المذاق زوين. هذا البسكوي زوين ومختلف. هاد القرعة معسله راه كتكون معسله حتى قاصحة، ما كتكونش جارية، راه كتكون محرونه في الزويته واقفة مزيان. عندنا واحد شوية ديال chocolat vermicelle باللوينات، اللوان اللي اختاريتي نتيا بالكحل يا هاد اللوينات. كنخلطو هكا كنحركو. وكنديرو الطحين حسب باش نجمعو، حسب القياس اللي غيجمع لينا. كنبقاو نديرو الطحين ونديرو معاه واحد الخماره، وديري النسبة اللي بغيتي، حكي الليمون يا الحامض يا فانيل، المهم من اختيارك، النسبة اللي غديري ديريها من الاختيار ديالك. كنبقاو حتى كنجمعو، كنبقاو نزيدو الطحين بشوية بشوية حتى كنجمعوها، كتكون هكا ما قاصحاش وما جارياش. صافي كنسرحوها بالمدلك وكنقطعوها بالطريقة اللي بغيتي. انا قطعتها على شكل هليلات بهاد القطاعه هادي، كاس ولا ب شي مول ولا شي قطاعه. نعدي هاد القطاعه كنقطع بها البسكوي صافي، وكندخلوها، وفي الاخر كتجي هي هادي بسكوي صحي. ما ديريه للدراري المدرسة، ديريه مع اتاي، المهم زوين ومبدل على البسكوي الاخر، نبدل على ال biscuit sablé، نبدل على الانواع ديال البسكويات الاخرين. بحال اللي شتي راه كيجي زوين ومقرمش مزيان.